نرجع تاني يا سيدي للموضوع بتاعنا. قلنا ان المشكله مش في الكارديو، المشكله في اداره السعرات. يعني ببساطه لو زودت الاكل بتاعك اللي اتحرق في وقت الكارديو ده، جسمك هيكمل تضخيم، بالعكس جوده التضخيم بتاعته هتبقى احسن. السؤال مش المفروض يكون هل ينفع اعمل كارديو وقت التضخيم ولا لا. الكارديو ينفع تعمله في اي وقت، بس السؤال المفروض يكون هو ايه نوع الكارديو اللي انا المفروض اعمله في فتره التضخيم. الحقيقه في انواع كتيره للكارديو اللي تقدر تعملها، بس بما انك انت في فتره التضخيم والحرق بتاعك عالي، فانت انسب نوع ليك هو هيكون الليس. والليس اختصار اللو انتنسيتي ستيدي ستيت، وده معناه كارديو بشده قليله لمده ثابته من غير ما تهلك العضلات بتاعتك. طيب ادينا كده امثله يا كوتش. سهله خالص، روح اتمشى مشي سريع، ممكن تعمل عجله خفيفه، ممكن تعمل اوبتراك بسيط. المهم عندي ان النفس بتاعك يفضل ثابت ومعدل ضربات القلب ما يعلاش بشكل جنوني. طيب اعمل بقى الكارديو ده لمده قد ايه؟ والله تقدر تعمله من 15 ل 20 دقيقه بعد التمرين، او ممكن تخليه عادي في يوم لوحده. تعمله من مرتين ل3 مرات في الاسبوع. واهم شرط في الموضوع ده انك انت لو الحرق بتاعك عالي تعوض السعرات اللي انت خسرتها في الكارديو، لان الهدف الاساسي انك انت تفضل في فائض السعرات بتاعتك. لان كده لو فضلت في فائض السعرات بتاعتك هتقدر عادي انك انت تبني عضل من غير ما تحس ان الكارديو ده بيخسسك. فخلاصة الكلام ان الكارديو مش عدو التضخيم خالص. الكارديو زيه زي اي حاجة تانية في التمرين بتاعنا، ما هو الا مجرد اداة لو قدرت انك انت تستخدمها صح فهيديك احسن نتائج، نفس احسن وعضلات شكلها احسن. كل اللي المفروض تعمله بس انك انت تختار النوع الصح وتحافظ على الشدة بتاعتك، وما تنساش تاكل كويس. ولو عملت الحاجات دي هتشوف احلى فترة تضخيم في حياتك. ده بقى كان فيديو النهارده، روح اكمل الاجازة بتاعته ويا رب ما اقعش في فيديو تاني يستفزني. ولو عجبك الفيديو ده فما تنساش تعمل الفولو واللايك والحاجات الظريفة دي، واشوفكم في فيديو جديد ومع السلامة.